اماني، عمري 14 سنة، جيت من الدواره وجيت من 4 متاع الصباح، وجيت من 4 متاع الصباح باش جاية باش. علاش تبكي انت؟ نبكي على روحي، متدمره في السقوي، راني صغيرة ما عدتش حامله السقوي، وعندي الروماتيزم في كراعي. نخدم في الفلاحة، نجيب نصف طماطم على ظهري، نصف طماطم على ظهري، ساعات نهز قجوات، ساعات نهز اي حاجة. نصف طماطم على ظهري ونركب في القجوات ونقد. نفيق 3:30، 3. وين تمشي تخدم؟ نمشي نخدم في الفلاح. فاش تركب؟ نركب في كرهبة. في النقل، في سيزون ولا في كرهبة؟ والكرهبة عريانة متين. في البرد وفي السخانة؟ في البرد وفي الصقع، العبد ما يعلم بيه كان ربي. الصباح ينوض. تقرا انت ولا ما تقراش؟ بطلت من القراية. علاش بطلت من القراية؟ ظروف، ما عنديش فلوس باش مش نقرا، باش مش ناخذ كتبي، باش مش ناخذ كراسي، باش مش نقرا étude، باش مش ما ندجمش. قررت تبطل من القراية؟ بطلت. نحب نعمل حاجة في يديا، نحب نخدم، نحب نجيب، ونحب نصلح دارنا، ونحب نعاون بابا. شبيه بوك؟ علاش تعاون بوك؟ علاش شبيه؟ نعاون بابا. راي انت كريت حل دارنا ماني ما تشافش، راي مليقه، ماهيش مليقه، ماهيش مليقه. عايشين فيها كاكا، عايشين فيها كاكا، وهو شو حالة حليله ما عندنا نصيب. كان عندي زوز اخوات. فاش يقراو؟ واحدة تقرا في السادسة وواحد في الثاني. وليت انت خرجت تخدم عليهم وعلى عائلتك؟ نخدم ونعاون في امي وبابا. عمرك 14 عام بطلت القراية؟ بطلت القراية، اما مانيش مسامحة حتى حد في دنيتي. كيفاش تخدم في السر؟ بيت سخونة نخش لها وتخرج عارقه، ساعات تمرض ساعات. بس كيفاش معاملة الفلاح؟ 10,000 ليت ما تهزها ما تاخذها كان تسمع عليها وسخ وذنك عند الفلاح، وينكل تخلصها وينكل ما تخلصهاش، وتنوض من الصباح من 3، ساعات ترجع وما يعطيك حتى حد فلوس، ساعات يطردك الفلاح، يطردك يقول لك ما تساعدينيش ما تعرفيش تخدمي. شنو تخدم بالضبط في الفلاحة؟ نخدم في الطماطم، نخدم في الفلفل، نحش بالمسحه. انت 14 عام تضرب بالمسحه؟ نحش بالمسحه اي حاجة. هذاك هو ما عندي ما نقول، ان شاء الله ربي. شنو احساسك انت الصغيرات يقراو وانت تخدم؟ شنو احساسك؟ قلبي وجعني اقسم بدين الله، كي نرى ندادي تقرا وكل شيء وانا مانيش نقرا بالحق. ان شاء الله ربي. اش تطلب انت اليوم؟ نحب نطلب يعاونونا، يعاونوا بابا، ما عينيش يعاونونا في حاجة. تحب ترجع تقرا اليوم؟ نحب نرجع نقرا، نحب نرجع نقرا على روحي. تكمل في قرايتك ولا تمشيش للفلاحه؟ نكمل في قرايتي، ما نسلمش فيها، هذيك هي اللي توصلني. متعبة اقسم بالله، العبد يروح اصل ميت. وفي البرد الصباح كيف تمشي في الكهرباء عريانة. ماكش نادمة بطلت قرايتك اليوم؟ نادمة، نادمة، نادمة. انت اي انسان يحس كي يتعدى واحد لابس كرطابلة وهو حالته حليلة، بالحق انسان يوجع قلبه. نمشي نخدم الصباح والتلميذة ماشية نظيفة وماشية تقرا. ماشية نخدم في الفلاح. عاونونا عاونونا عاونونا، هذاك ما نقدروا، عاونونا في حاجة.